عدنا وياكم مشاهدينا ونقول مرحبا. مرحبا. شلونكم؟ تمام الحمد لله، انت شلونك؟ شو اخباركم؟ تمام الحمد لله. الله يسلمك. الله يسلمك. من وين جايين؟ احنا من الانبار، ساكنين هنا سليمانيه. ها يا اهلا وسهلا بكم وتحياتنا لكل اهالي الانبار. زين، شلون تشوفون الاجواء؟ صار لكم ايش قد من جيتوا؟ اجواء كلش حلوة، احنا كل مرة دائما نجي هنا، يعني اكثر هواي مرات جايين احنا هنا شابلاند، اجواء كلش حلوة وممتعة. مستمتعين؟ الحمد لله مستمتعين. لعبتوا العاب، شنو سويتوا اليوم؟ لعبنا العاب وافترينا هنا واخذنا صور. اكثر شيء يعجبكم هنا شنو؟ والله هو تلفريك حلو. تلفريك بس. اي نعم. طيب، hello. هلا. شلونك؟ والله بخير. لعبت العاب لو بعد؟ لعبنا. وشنو حابب هسه تلعب بعد؟ والله بكيف كنت. كيفي اني؟ ما شاء الله، هذا اخوك؟ اي نعم. الله يخليك الله اياه. يسلمك. حافظ علي للطلعه هو بالشارع. زين، hello. هلا بيش. شلونك؟ الحمد لله بخير، انت شلونك؟ الله يسلمك الله ويخليك. يسلمك. محافظين شعر منا منا؟ لا والله ما حافظ. عزوز عزوز هو. عزوز؟ أبو هلا عزوز. اهلين. والله مو يعني مو يلا. قوي صغير. يلا القينا شعر فد شيء. قهر حبك حبيبي عسل ويجوز، ومنك ما يتوب القلب ويجوز، تريد انساك بس الموت ويجوز، سلمنا الاخرة ونلتم سويه. الله الله، صفقوا له حيوه. صح لسانك. الله يسلمك. هاي انت تكتب لو شنو؟ لا هيك اشعار احفظها يعني عن طريق حلو الانترنت. حلو. فيسبوك، زين، انستغرام. انت شنو عندك موهبة او فد شيء؟ والله انا طالب مدرسه يعني، بس كله من الدراسة وهاي. بس يعني دراسة. اي نعم. وانتم هم دراسة نفس الشيء مو؟ إيه، كلنا نفس الشيء. شلون تقضون الاوقات؟ شو تسوون والله ورا الدراسة؟ دراسة، بالعطلة؟ وهسه حاليا هو احنا هاي العطلة جايين هنا نستمتع بسليمانية، بس هناك لا والله كلها دراسة. okay، بالتوفيق لكم. وشنو حابين هسه تصعدون لعبه؟ والله كيف اشترى nice. انت شو تريد؟ okay يلا هاي تلفريك. يلا استمتعوا، اتمنى لكم اوقات سعيدة. شكرا. يلا احنا مستمرين وياكم مشاهدينا، خليكم ويانا. عيدات.